أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى الأخ الأستاذ المكنى ابن عائشة المغربي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وجهت لنا رسالة خاطبت بها الأخوة الشيعة، تتحدى، احنا لغة التحدي أو لهجة التحدي نستحي منها. على كل حال بدون تحدي احنا نسمع كلامك ونلبي طلبك. وجاءتنا رسالتك على القناة، قناة بربرية، وسمعناها. المهم على كل حال فإحنا طبعا من البداية نحو التقدم، نستدعي يعني التوسع، نطلب التوسع في كل ما يكون مؤثر بمرور الزمن يكون مؤثرا فيها. هو شنو؟ معرفة أحوال المناظرات هذا، ثم معرفة آثارها، ما قدمناه للناس. هسه أنتم قدمتوا ونحن قدمنا، لكن أستاذ ما نشرتوا مناظرات. نحن هذه ال10 أيام أو ال15 يوم، الأسبوعين الفاتن، عندنا يمكن 5 مناظرات أو 4، ما نشرتوا ولا واحدة منهن. مو أنتم تتحدون وكذا ما تنشرونهن. المهم على كل حال فأستاذ احنا نلبي طلبك ونلبي دعوتك، ولكن بشرط أن نمشي على عرف المناظرات، لا نخالف عرف المناظرات. أستاذ العرف، عرف المناظرات لا نخالفها. أنا أتكلم معك الآن والخطاب إليك واللهجة مالتي باحترام شديد، لا كلهجة البربرية أو غيرهم من هذا الباب. فإحنا ندعوك على عرف المناظرات. أما أستاذ إذا ردت في علوم القرآن فإحنا نحضر قراء للقرآن ونسوي مسابقة 2 ب2، 4 ب4، 5 ب5، 1 ب1. أنتم عندكم قراء ونحن عندنا قراء ونحضرهم ونسوي مسابقة، ماكو مشكلة. بالشهر مرة، بالأسبوع مرة، بالشهر مرتين، ماكو مشكلة من هذا الباب. فحياكم الله. لكن اكو ناس متخصصة بقراءة القرآن، واكو ناس الآن هي احنا الآن نتناظر بالعقائد، غير العقائد ما نتناظر، لا نتكلم فقه ولا نتكلم اصول دين او من يعني بخصوص الآن اللي هو نتكلم به يعني في العقائد. انا ما اريد اطول هذا، فنمشي على العرف. تقبل دعوة، احنا قبلنا دعوتك، نريد دعوتك تمشي على العرف المناظرات، لا تخالف العرف. اذا خالفت العرف اصبحت انت مهزوم او انت رافض او شو تريد تسميها سميها. انت لذت استاذ بهاي اللوذة على مو تخلص روحك. لا استاذ، عرف المناظرات الآن منشورة في كل مكان على القنوات الرسمية والغير الرسمية واليوتيوب في كثير هذا شبكات الانترنت بكثير. يعني احنا نمشي على عرف المناظرات وخلاص انتهى، مو هيك؟ فأنتم وين المناظرة اللي نشرتوها أنتم الآن؟ طالبكم أنا، نشرتوا مناظرة؟ احنا جاي توصلني أنا أنشرها. وين المناظرة؟ قناة البربرية هاي شو ما تنشر لنا مناظرات؟ إذا أنتم ليش؟ غير كل مناظرة تتم تنشرونها، تنشر الشيعة تنشرها والسنة ينشرونها، مو هيك ولا أستاذ؟ أنا أشكرك على رسالتك، بس أنت أستاذ لا توديها على قناة بربرية واجبها التشهير وتسقيط وفاحش وكلام وإيش، وتحمل صورة مشوهة، وهاي عيب ترى أستاذ، عيب. انشر صوتك على قناة معروفة واضحة، ما تشهر بالناس، لا تسقط بالناس، لا تشتم الناس. أما قناة بربرية عيب أستاذ، زحمة. المهم على كل حال أستاذ، على عرف المناظرات حاضرين من الليلة، من هاي الليلة نتفق على مناظرة وحاضرين، والسلام عليكم. ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. صلى الله عليه.